كمان l'application exercice 13 page 103. Le tableau ci-dessous donne la caractéristique intensité tension d'un conducteur ohmique. أو لا مش intensité tension d'un conducteur ohmique, d'une lampe à incandescence. ما جاب سيرة الكوندكتور اوميك هون. انتبهتوا؟ Le tableau ci-dessous donne la caractéristique intensité tension d'une lampe à incandescence. جاب سيرة conducteur اوميك؟ لا، معناتها ما بعرف إذا هالتابلو حيطلع دروات واللي كورب. ما بعرف إذا حيطلع دروات أو كورب أو دروات باس بار لوريجين. أوكي؟ لكن أول سؤال شو سألني؟ Tracer la caractéristique sur un papier millimétré. Tracer la caractéristique. اوكي؟ كمان هون بدي ارسم الجراف الكاركترستيك واعمل اشياء تقدر احطهم. من جديد هون التابلو ما في داعي انتم تعملوه. U en volts et en milliampères. 0, 0. 1, 110. 2, 165. 3, 188. 4, 200. 5, 208. لكن كمان هيدي مونتاج. Ampère-mètre comme I. بدل الكوندكتور اوميك شوف عندي هون لامب. لكن كل ما اشوف تابلو معناتها في عندي بالسيركوي ريوستا هو اللي عم بغير لي اليو والاي. هون انا مين عم بيقيس؟ هو بالاكزرسيس شو عم بيقول لي؟ ان لامب ا انكانديسونس. بده يشوف هاللامب فيها كوندكتور اوميك ايه او لا. اذا طلعت الجراف يعني الكاركترستيك يو اي دروات باسون بار لوريجين معناتها فيها كوندكتور اوميك. ما طلعت دروات باسون بار لوريجين معناتها ما فيها كوندكتور اوميك. بارتي ا شو عم بيقول لي؟ تراسي لا كاركترستيك U en volts et en milliampères. وهون 0. لكن بالبداية شو بدي اخذ؟ بدي اخذ الاشيال. الاشيال اوريزونتال، الاشيال فيرتيكال. الاشيال فيرتيكال مين هي؟ اليو. انتبهتوا؟ كل الصور اللي رسمتها اليو هي من فوق. كل الصور اللي رسمتها اليو وين؟ هي من فوق. معناتها هون الخط تبع اليو 1 2 3 4 5 معناتها 1 فولت. 1 سنتيمتر 1 فولت. 1 2 3 4 5 6. يعني كل كارو هو سنتيمتر. هذا طبعا ما حترسمه على بابي مليمتر، حنرسم على دفترنا الحساب. طيب هون 110 165 188 200 208. اول شيء كلهم من الزيرو للصون ما في ولا رقم، يعني كلهم بعد الصون. شو بيجي بعمل؟ انا بحط نقطة هون بعتبر هي الصون وبعمل هيدي هالخطين انه من الصفر لل100 ما في عندي شيء ابدا. من الزيرو للصون ما عندي شيء ابدا، كله بعد الصون. شو بيجي بعمل؟ اذا مشيت 10 كان بدي طلعوا فيها 110 165 188 200 208. يعني فيني امشي فيها 10 او فيني امشي فيها 20. إذا حطيت 10 بصير كبر الصورة أكثر، إذا حطيت 20 بصغر الصورة، يعني بصغر هيدول. إذا حطيت 20 الإشال إذا كانت 20 بصغر المسافة هون، بطل ياخذ كالوريات كثير. أما إذا أخذتها 10 بصير بياخذ كالوريات كثير. بيجي أنا بطلع فيها ولا واحدة فيها بتنصم على 20، يعني ولا واحدة بتنصم فيها على 20 بس تقريبا. يعني إذا حطينا 20 بتصغر لي ببطل يطلع 10 كرو، لانه من ال100 لل200 في 10 كرو. انا معي 10 كرو هون، بصير يطلع الجراف كبير او هيدا الخط كبير. طيب خلينا نحطها لكن 20. اذا هون 100 هون قد ايه بتطلع؟ 120. هون 140 160 180
220. تبعتوا كيف عم باخدها؟ طيب هلا هيدا انا شو عملت؟ عبيت الاشال على الاكس هوريزونتال وعلى الاكس فيرتيكال. الاكس فيرتيكال هيدا الاكس فيرتيكال، الاشال مزبوط مع الارقام اللي هون 1 2 3 4 5 ما في مشكله. اما هلا شو عندي هون؟ الاشال هوريزونتال منه مع هيدي الارقام. مثلا 110 وين بدها تيجي 110؟ هون 100 هون 120 معناتها 110 هي بالنص. طيب 165 وين بدها تيجي؟ هيدي 60 هون بالنص 170 بالنص تبع النص يعني هون 170 بنصها 165 170 أبدية شفناها بنصها 165 188 هون 190 بالنص قبل منا بشوي 188 بعد منا 208 هون 210 قبل منا بشوي 208 وهلا بحط الارقام الان ل 110 هي وحده 00 هي وحده 2 ل 165 3 188 4 200 5 208 تمام. كتير واضح انه النقط منا الينيه، كتير واضح انه البوان منن الينيه، لكن اذا منن الينيه شو بدهم يكونوا؟ شو اسمه هيدا الخط؟ كورب. شو اسمه هيدا؟ كورب. لكن caractéristique intensité de tension d'un lampe à incandescence est une courbe. شو اسمها هيدي الجراف؟ caractéristique intensité tension. هيدي الجراف اسمها caractéristique intensité tension d'une lampe. لمين عم بشتغل انا؟ لمين؟ لللامب. d'une lampe à incandescence. Est une courbe. شو هي؟ courbe. لأن كورب معناتها ما في بقلبها كوندكتور اوميك. بارتي بي. La lampe se comporte telle. شوف السؤال. La lampe se comporte telle comme un conducteur ohmique. La lampe se comporte comme un conducteur ohmique? Non. ليش لا؟ la caractéristique intensité tension de la lampe n'est pas une droite croissante passant par l'origine. شفتوا شو قلت؟ لكن هو عم بيقول لي comporte un conducteur ohmique في بقلبها بهي اللمبه في بقلبها كوندكتور اوميك. دغري شو قلت له نو. ليش؟ لانه هالكاركتيرستيك منا دروات كرواسون باسون بار لوريجين. لو كانت دروات كرواسون باسون بار لوريجين دونك سيت لامب كومبورت ان كوندكتور اوميك. لو طلعت دروات باسون بار لوريجين دغري بقول عنها كومبورت ان كوندكتور اوميك، يعني في بقلبها بتتالف او بتتكون من كوندكتور اوميك.